قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل. السلام الفنون. وصفتنا اليوم هي واحد la tarte باردة كتجي كتحمق، سهلة وانما المذاق روعه، معلكه من الداخل. دابا نوريكم سر النجاح ديالها وكيفاش كتجي معلكه من الداخل، كتحمق وفي متناول الجميع. ما تنساوش الصلاة على الحبيب المصطفى. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وآل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. مشى لي واحد العظم mais c'est pas grave، دابا نحيدو. شوفوا التعليكه من الداخل كي جات، والله العظيم الى روعه هاد la tarte، غير جربوها والله ما غتندموا، وبالصحه والراحة. بسم الله على بركة الله. كنحتاجو الكيكه جوج بيضات كيكونوا بحرارة المطبخ، عمركم ما ديروا البيض بارد لانه ما يصدقش لكم الكيك ديالكم. كاس سنيده غنطربها غير شوية، كاس ديال العنبه، ديما الكاس اللي تعبروا به بقاو تعبروا به ديما باش يعطيكم العبار هو هذاك. صافي ما داب السكر مع البيض، غنزيد عليه كاس الحليب حتى هو بحرارة المطبخ، نص كاس الزيت، شوية الملحة باش كنقادو المذاق، حكيت واحد citron حامضه محكوكه، تقدروا ديروا الليمون، تقدروا ديروا vanille اللي بغيتو، كاس ونص ديال الدقيق، واحد جوج خمارات ديال 14 7 7 هي 14 غرام. صافي نغربلهم ونخلط الخليط ديالي. واللي عجبته الوصفة ترحم لي على بو خويا وجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وشافي مرضانا ومرضى المسلمين يا ربي. صافي من بعد ما درت الدقيق غنخلطها. انا ال moule ديالي déjà وجدته، دهنته بالزيت، عمري ما جربته ما مدهونش، خفتو لا يلصق ليا، دهنته غير بشوية الزيت، ما درت فيه لا دقيق لا والو، غير شوية ديال الزيت. صافي غنخلط الكيك ديالي. صافي من بعد ما خلطت الكيك ديالي غنديرها في هذا ال moule العجيب. صافي انا déjà درت الفران سخون، غندخلها طيب. دابا غنحضروا باش غنسقيوها. نص لتر الحليب يكون بارد، جوج معالق كبار ديال سنيده، والسر ديال النجاح ديال هاد الكيك هو ال flan. انا درت sachet ديك ديال درهم، لا درتو ديك الاخرى فيها السكر ما ديروا جوج معالق سنيده، mais هادي رخيصة غير بدرهم ديروها وجوج معالق سنيده. صافي وغنديرها طيب. في الوقت اللي كنوجدوا ال flan ديالنا، انا الكيكه ديالي راه طابت وبردت، ضروري تكون باردة لان ال flan غيكون سخون. انا déjà قلبتها في ال moule نيت، قلبتها على الجهة الاخرى. دابا كنتسناو غير ال flan ديالنا يوجد حتى كيوصل لمرحلة الغليان. صافي راه وجد. صافي الكيكه ديالنا ها هي واجدة وبارده. صافي غنثقبها بهاد العود باش تدخل ليا ديك السقوه لداخل بهاد الطريقة. ضروري كيك تكون باردة لان ال flan سخون، sinon تجيكم معجنه. صافي وغنسقيها بال flan، راها رائعة، غير جربوها ما تندموش. دغيا كيشرب داك ال flan. تخيلوا دابا ال flan جمد فيها لداخل كيفاش كيجي، والله العظيم الا كتحمق. صافي غنكملها كلها بهاد الطريقة. من بعد ما كملتها ضروري الكيك تبرد، اما 4 السوايع اما ديروها في الليل والصباح عادة باش كملوها. انا خدت غير la crème chantilly وطربته وزوقت به. نتوما زوقوا باي حاجة عندكم، ما بغيتوش تزوقوها بغيتو تاكلوها هكاك ديروا غير moule عادي. mais انا زوقتها بال crème chantilly. راكم عارف ال crème chantilly زيدوا عليه شوية الحليب صافي وخلطوه، هو déjà كيكون فيه السكر داك الغبرة. صافي انا من بعد ما درت la crème زوقوها باش ما بغيتو ب les fruits. دابا راه موجودين les fruits، كاين المشماش، كاين ال fraise، كاين حب الملوك، الخوخ، الشهديه، ال fruits الموسمية اللي عندكم زوقوا بها. انا زوقت غير بال fraise وبال banane والليمون هما اللي كانوا عندي. mais اي حاجة عندكم راه تجي رائعة وزوينه، لان دابا هذا هو وقت les fruits، وبالصحه والراحة. جربوها وردوا عليا الخبر.